من هو أسعد الناس؟ هو الذي لا ينتظر شيئا من أحد، ولا يتوقع شيئا من أحد، ولا يحصر تطلعاته في أحد. باختصار، هو الإنسان الذي لا يضع مفتاح سعادته في جيب أحد. سعادتك في استقلالك لا في تبعيتك، في ذاتك لا في غيرك. سعادتك في قناعتك لا في طمعك أو جشعك. سعادتك في يدك إن أردت ووازنت ورضيت، والأهم إن قررت.